طلابنا طلاب سنة تانية ثانوي اللي هم بكالوريا. أهلا وسهلا بكم في الوحدة الأولى، درس 1 و2. السورس اللي احنا بنشتغل منه هو كتاب ماي نيو جينيوس أو نيو جينيوس. عاملين عظمة في الوحدة الأولى، هي الوحدة الأولى بس نازل لغاية دلوقتي. أنا بنجرب بس مع بعض نشتغل الوحدة الأولى كده، نشوف بس إيه الدنيا هتمشينا على إيه. طبعا منهج البكالوريا هو منهج قوي جدا، محتاج شغل، محتاج شغل حتى عن ثالثه ثانوي. المحتوى عالي، فده مش معناها انه صعب جدا يعني، لا ده معناه انه مقدور عليه والدنيا هتبقى كويسه زي الفل ان شاء الله. عندنا كده باذن الله. لازم بس انتوا شباب تفهموا ان يونت 1 living well in a complex world، ان احنا نعيش كويس في عالم معقد. complex معناها معقد، ده عنوان الوحده. اوفر فيو على الوحده. هقرا لكم بس الجزء ده لاول مره علشان خاطر بس تعرفوا احنا داخلين على ايه. يعني الهدف بتاع الوحده دي بتتكلم على this unit. الوحده دي explores، بنستكشف how to the concept of well-being، مفهوم well-being، مفهوم الراحه، كون ان احنا يبقى مرتاح. is shaped by personal choices، ان هو المفهوم ده بيتم تحديده عن طريق الاختيارات الشخصيه او السوشيال انفلونسز او التاثيرات الاجتماعيه او حتى الكالتشر كونتكست، السياق الثقافي. It focuses on how young people understand themselves، بيفكر يعني او بيعرفنا ازاي ان الشباب الصغيرين بيفهموا نفسهم while facing modern challenges such as lifestyle habits. لما الشباب دول بيواجهوا بعض التحديات زي اللايف ستايل هابتس، زي عادات الحياه، سوشيال ميديا زي وسائل التواصل الاجتماعي، mental health الصحه النفسيه بتاعتهم، ازاي لما الشباب تقابل التحديات دي. You will examine how ideas of a healthy or successful life are influenced by media and society. بيورينا ازاي احنا هنكتشف ونعرف ان الافكار بتاعت ان ازاي انا ابقى صحي او ابقى ناجح في حياتي عن طريق بيتم التاثير عليها باي ميديا اند سايتي، عن طريق التواصل الاجتماعي او عن طريق الميديا او عن طريق حتى المجتمع. and how these can create bias، ده ممكن يخلق نوع من التحيز or unrealistic expectation، او حتى بتبقى توقعات مش طبيعيه مش حقيقيه. through inquiry and discussion، من خلال الاستفسار ومن خلال المناقشه you can develop the ability، هنطور الability القدره to quest assumption، ان احنا نقدر نسال ونتساءل evaluate evidence، وان احنا نقيم الادله consider different perspective، ومن خلال منظور مختلف نقدر نعتبر هذا الشيء. يعني على سبيل المثال you will be able to ان شاء الله لما نخلص الوحده دي reading هتبقى identify bias in media texts، هنشوف التحيز اللي في النصوص بتاعت الميديا. recognize theoretical devices such as theoretical questions and intense fears and understand their effect. لما احنا نشوف نقدر نفهم اللغه البلاغيه ونقدر نفهم الاسئله ونقدر نفهم التاثير بتاع الحاجه دي. listening compare peers perspective، هنقارن بين peers اللي هو القرين يعني perspective المنظور بتاع زمايلنا on culture and psychological aspects، من ناحيه السايكولوجيكال النفسيه او من الناحيه الثقافيه of social media and respond to them، نقدر نقارن ونرد عليهم. speaking express and justify opinions، لما نعبر عن راينا ونجستيفاي ندي سبب، نحلل on the topics such as social media responsibility، redesigning platforms and culture influences والتاثير الثقافي. writing use neutral and hedging language، بنستخدم اللغه المحايده
in evidence-based sentences and write reflective responses. واحنا برضو هنقدر نكتب ردود بتعكس اللي جوانا. دي الحاجة التانية لما نتكلم على ال content objectives أو البروسيشن. Identify key concepts related to lifestyle and well-being. طبعا key concepts المفاهيم الرئيسية المرتبطة بأسلوب الحياة بتاعة الراحة. Explain factors بنشرح العوامل affecting المؤثرة physical and mental well-being اللي بتأثر في حياتنا النفسية وحياتنا الجسدية. Analyze media influence بنحلل تأثير الميديا on prescription of well-being, prescription of well-being. Evaluate arguments and evidence related to health and lifestyle. بنقيم arguments اللي هو الجدال بتاعنا، المناقشات بتاعتنا المرتبطة بالصحة واللايف ستايل. Construct structure argument using justify, reason, evidence. لما الإجابات بتاعتنا أو الردود بتاعتنا نعملها justify أو نعمل لها reason سبب أو نعمل لها evidence الدليل اللي هو GRE. كمان عندنا الكلام اللي هو language objectives اللي هو المفاهيم. You will إن شاء الله أنتوا يا طلبة use participial phrases to present evidence. Use relative clauses to support argument. Participial phrases العبارات اللي هي ing او التصريف الثالث اللي بيحل محل جمله هنتكلم فيها يعني بالتوسع. relative clauses ضمائر الوصل to support argument عشان ندعم الافكار بتاعتنا. نستخدم f conditionals f الشرطيه. hedging techniques and writing التقنيات المحايده. use persuasive language نستخدم لغه الاقناع and evaluative language واللغه بتاعتنا اللي بتتطور. participate in discussions هنشارك طبعا في المناقشات. write analytical paragraph using GRE. طبعا احنا اتفقنا ان الجي اختصار لجاستيفاي والار اختصار لريزن واي اختصار لايفيدنس. دي كانت مقدمه ممكن تعدوها براحتكم لكن الشغل بتاعنا جاي اهو. ادي درس 1 و2. كلمه بايس اللي هو التحيز او انحياز. biased دي الصفة اللي هو متحيز أو غير محايد. evaluative adjective اللي هو الصفة التقييمية. evaluate يقيم، evaluative هي تقييمي، هي صفات تقييمية. highlight real effect اللي هو highlight إن أنا بأظلل. طبعا highlight شباب معناها حاجتين اتنين. highlight معناها إن أنا بأظلل الحاجة عشان خاطر أبين إن هي مهمة، أو حتى highlight معناها أعلى حاجة. فلما highlight real effect تأثير عرض أفضل اللحظات. measurable قابل للقياس أو ملموس. measure معناه يقيس وmeasurement اللي هو القياس. measurable حاجة نقدر نحسها. mind اللي هو العقل. mindful واعي أو منتهب. mindfulness اللي هي اليقظة أو الوعي لما واحد كده يبقى عنده نوع من النباهة يعني. nutritionist اللي هو أخصائي تغذية. بروسيسد فود الاكل المصنع، الاكل اللي دخل على التصنيع بيدوا له طبعا مكسبات طعم ولون وريحه حاجه زي كده، ده اسمه بروسيسد، ده عكس اللي هو الاورجانيك فود. sedentary اللي هو خامل بدنيا كسلان قليل الحركه. social comparison المقارنه الاجتماعيه. underestimate معناها يقلل من شان الاشياء يستهين. underestimated معناها مستهان به. well-being اللي هي الرفاهية أو العافية أو جودة الحياة. دي الكلمات الرئيسية اللي المفروض حضراتكم لازم تحفظوها وحتى نحفظ التعريفات بتاعتها أو أقل خاصة بذاكرينها. الكلمات اللي هي المهمة اللي جت في درس 1 و2. absorb يستوعب. accurate دقيق. acquaintance اللي هو معرفة سطحية. acquaintance. activity نشاط. aggressive عدواني. alongside إلى جانب. anxiety ده القلق، ده الاسم منها كلمة anxious اللي هو الصفة. association ارتباط أو جمعية. boost يعزز أو يزيد أو يقوي. celebrity شخص مشهور.
على فكره سليبرتي ده ناون والجمع بتاعها سليبرتيز اللي هو المشاهير النجوم. ما تساويش فيمس. فيمس ده صفه، لكن احنا هنتكلم في اسم. كلاس ميت انا عارف ان دي اللي هي زميل الدراسه. كوميونيكيشن قديمه جدا. كوميونتي المجتمع. كومبيتيتيف اللي هو تنافسي، يعني حد لما يعرض سلعه لازم يرخص في ثمنها، يقول لك ده السعر ده كومبيتيتيف برايس. ماشي. concentration اللي هو تركيز. conscious واعي او مدرك. consume يستهلك او يتناول. consumption الاستهلاك. والبي silent. consumption. consume يستهلك. consumption الاستهلاك، يعني البي اصلا مش موجوده في الفعل. cycling اللي هو ركوب الدراجات. decade العقد اللي هو 10 سنوات. deliberate متعمد. deliberately عن طريق العمد، لما حد مثلا في كرة القدم لو في فاول غير مقصود فالحكم بيدي فاول، لكن واحد بيعمل فاول مقصود بيطلع له كارت اصفر وكارت احمر، تقول ده عمل كده deliberately. depression. شباب كلمة depression معناها يا اما اكتئاب يا اما كساد يا اما حتى منخفض. يعني الكساد الناس تقول يعني ايه كساد او ركود؟ لما ما يبقاش فيه لا بيع ولا شراء والدنيا واقفه واللي معاه بضاعه تفضل زي ما هي، ده اسمه depression. وكمان depression لما حد يبقى عنده اكتئاب، لان دايما المخدرات تقود الاكتئاب على فكره. وعندنا حاجه تانية كلمه depression اللي هو منخفض، زي مثلا اقول لك قطاره depression اللي هو منخفض القطاره. طيب device جهاز. distant بعيد. اندورفين اللي هو هرمون السعاده. لو السكند كولوم العمود الثاني. انفلونسر اللي هو اللي هو مؤثر، وانفلونسرز اللي هم المؤثرون. instinctively بشكل غريزي. intake اللي هو الاستهلاك او كميه المتناول المستهلك. intense شديد او مكثف، زي ما واحد يقول لك واحد عيان جدا فهو في الانتنسيف كير في العنايه المركزه او المكثفه. lean بروتينز البروتينات قليله الدهون. limit محدد. loneliness الوحده، ومنها الصفه lonely الشعور بالوحده. low self esteem اللي هو تدني احترام الذات. طبعا self esteem اللي هو الذات، فتبقى low self esteem اللي هو احترام الذات، بيبقى الواحد يعني مش محترم نفسه، يعني هو باصص لنفسه نظره دونيه، مش هو مش محترم نفسه من الادب يعني. meditation اللي هو التامل. meditation. mental عقلي او نفسي. moderate اللي هو معتدل. ان شاء الله لما تدخلوا طب باذن الله، لما وانت طبيب بتقول ده الحاله mild خفيفه، لو هي اصعب شويه ولا لا ده الحاله moderate، لو هي شديده بقول ده severe. طبعا الكلام ده هيجي كلامنا فيه دلوقتي. mood هو الحاله المزاجيه. non judgmental غير انتقادي. طبعا judge يحكم او ينتقد. obvious واضح. perform يؤدي. performance الاداء. عندنا phenomenon ظاهره وده اسمه مفرد، طبعا من كلمه phenomena ظواهر. physical recovery التعافي البدني. poor nutrition التغذيه السيئه. powerful قوي او مؤثر. pressure الضغط. psychological نفس دي صفه جايه من كلمه psychology. recommend يوصي. reduction اللي هو التخفيض او التقليل. عندنا طبعا require معناها يستلزم او يتطلب، يعني مثلا اقول لك working مثلا as a tour guide requires to speak fluent English او fluent French او fluent essential. ماشي. evaluation تقييم. excuses اعذار. expert خبير. fatigue هو ارهاق. filtered طبعا filter معناها filter اللي هو الحاجه اللي بتنقي، طبعا filtered معناها معدل او مفلتر. formation form يكون formation التكوين. foundation اللي هو التاسيس. furthermore علاوه على ذلك، دي طبعا يدينا رابط اضافه.
جاب فجوة، يجوز ان الفجوة دي تبقى معنوية او مادية. يعني ممكن اقول في الحيطة دي there is a gap in the wall، او ممكن there is a gap between parents and children، في فجوة بين الاباء والابناء. health الصحة، healthy fats اللي هي الدهون الصحية اللي زي ما في زيت الزيتون. employ دي كلمة حلوة، يوحي به او يدل على. include يشمل او يتضمن. عندنا طبعا كلمة independence استقلال، individual اللي هو معناها فردي، طبعا ده صفة. resilience اللي هو المرونة. rhetorical معناها بلاغي. self confidence معناها الثقة بالنفس. sensitive حساس. skin care العناية بالبشرة. stage مرحلة. stress الضغط. symptoms الأعراض. target الهدف قديمة جدا. symptoms البي silent. teenager قديمة جدا. tendency tend to معناها يميل إلى. tendency اللي هي النزعة. track يتعقب. transform يحول أو يغير. طبعا عندنا كلمة version اللي هي نسخة أو إصدار، يعني ده أنا عندي ويندوز 11 ويندوز 12 ويندوز 16 فدي versions. wellness اللي هي العافية أو الصحة العامة. طبعا whole grains اللي هي الحبوب الكاملة، طبعا في يقول لك ده اشتري عيش الحبة الكاملة، تبقى الهول جرين مش الدقيق الأبيض يعني. مهم جدا اللي احنا بنقوله للشباب اللي هو التعريفات. كلمة measurable قابل للقياس، تعريفها noticeable or can be tracked حاجة ملحوظة أو ممكن تعقبها. counted حاجة تتعد برضو، or seen حاجة تتشاف ما قبل القياس. كلمة mindfulness اللي هو اليقظة الذهنية، paying careful attention to the present moment واحد يبقى منتبه للحظة الحاضرة. nutritionist اللي هو اخصائي تغذيه، health expert هو شخص خبير في الصحه، who gives advice اللي بيدينا نصايح on what to eat اللي ناكل ايه to stay healthy عشان نكون صحيين. processed food اللي هو الطعام المصنع، any food that has been changed from its natural state اي طعام اتغير من حالته الطبيعيه، often by adding sugar لما نضيف ليه سكر، salt الملح او or chemicals او المواد الكيميائيه to last longer عشان يفضل لفتره طويله. sedentary اللي هو الخامل، involving little physical movement اللي هو حركته البدنيه بسيطه جدا. underestimated مستهان به، not valued enough حد ما بيقدروش كويس. well-being a state of being comfortable أن تكون يعني مرتاح، healthy صحي and happy وسعيد. ممكن على فكرة well-being تبقى جسدية أو نفسية. عندنا بقى شوية حاجات كده حلوين شباب في اللانجوج نوتس، ودول اللي بيدينا لغة عالية جدا. أولا احنا عندنا everyday و everyday، الاثنين تقريبا شبه بعض ما عدا everyday الأولانية في فصلة بين every و day، لكن everyday التاني على بعضها. كلمة every day ده ظرف وده بيدل على التكرار ودايما مكانه في آخر الجملة، وإن جه في أول الجملة لازم أحط بعديه كوما. فشي walks to school every day، هي بتذهب إلى المدرسة كل يوم كل يوم. إنما every day اللي كلها على بعضيها دي صفة لازم وراها اسم. يعني لو قلت كده this is my everyday routine، ده روتيني اليومي، everyday life حياتي اليومية، everyday work عمل اليومي، فeveryday على بعضها دي صفة، everyday متفرقة دي ظرف، everyday على بعضها محتاجة اسم وراها زي روتين زي لايف زي work زي أي حاجة تانية. daily يوميا تنفع طبعا صفة أو ظرف، زي ما أقول كده هو مثلا the museum is open daily، المتحف مفتوح يوميا، هنا ده adverb. لكن لو قلت daily exercise التدريبات اليومية is good for your health هي حلوة صحتك، طبعا daily exercises ده الاسم وديلي هنا بقت الصفة عشان تبقى صفة موصوف. day by day اللي هو يوم بعد يوم يعني بالتدريج، يعني ما اقول his English is improving day by day الانجليزي بتاعه بيتحسن من يوما بعد يوم، او the weather is getting hotter day by day الطقس بيحتر يوما فيوما او يوما بعد يوم. لو اتكلمنا مثلا في لو حبيت احل بس كده نقطتين واسيب لكم الباقي. wearing a helmet
ارتداءك للخوذة is a part of the workers كذا safety equipment. هنا طبعا كلمة safety تبقى everyday safety. أنا عارف طبعا مش تنفع ظرف لأن safety ده الاسم، وطالما اسم يبقى عايز قبليه صفة. الصفة اهي. طيب the newspaper is published. الصحيفة بتنشر كل يوم، اللي هي هتبقى every day. every day معناها كل يوم، هنا ظرف. thanks to regular practice شكرا بفضل التدريب الريجولر her piano skills improved هتبقى تدريجيا، هتبقى day by day. الباقي تحلوا حضراتكم او هنبقى ننزل الحل بتاعه بعدين. بصراحه كتاب نيو جينيوس يعني مشكورا ان هم عملوا لنا حاجه زي كده. بايز اللي هو تحيز. ده زي ما واحد يكون متحيز لزميله، يعني زميلك غلطان مش غلطان انت جاي في صفه، فده اسمه البايز. وطبعا هنا بتبقى انت واعي او غير واعي، يعني ممكن واحد يتحيز مثلا لجنس، العرق، الدين، للون، لتعليم. فبيرسونال بايز كان affect your decision. تحيزك الشخصي ممكن يأثر على قراراتك. او لكن كلمة prejudice وعادة تيجي بعدها كلمة against، ده واحد بيكون واخد حكم مسبق. يعني في واحد كده يقول لك هو عمل كده ما عملش كده، احنا الاخر كده. we shouldn't judge people with prejudice. يعني انا ممكن مثلا ابقى متحيز مثلا ضد مثلا لون معين، اقول للراجل ده لونه اسود، انا بحب السود يعني، طالما هو اسود يبقى كل حاجه فيه وحشه، انت كده عملت prejudice against his color. او his prejudice against foreigners was unfair. حكمه على الاجانب، واحد بيعتقد ان الاجانب مثلا ناس وحشين او ناس يعني مش متربين او قلة ادب، هو مفكرها كده، لا طبعا. طيب نقطتين من 4. we shouldn't treat people unfairly because of كذا about their race or religion الدين. we shouldn't treat people unfairly. لا يجب علينا ان نعامل الناس بعدم العدل او بظلم because of بسبب about their race or religion. طبعا confidence مش تنفع، وطبعا respect مش هتنفع. هتبقى هنا because of prejudice. The newspaper was criticized for showing political كذا in its report. طبعا مش تنفع fairness ولا تنفع justice ولا حتى تنفع honesty، فتبقى political bias التحيز السياسي. طبعا include يشمل او يتضمن او حتى يضم. include شيء معنوي، يعني تقول انا دفعت للرحله دي السعر includes مثلا accommodation transportation and food. وانكلود برضه معناه يضم، زي مثلا حسام حسن included محمد صلاح in our national team. انما كلمه طبعا the tour includes lunch and transportation. الجوله بتشمل الغداء مع المواصلات. contain يحتوي على شيء ما بداخله، زي مثلا قلت لك ان meat contains protein، تحتوي على البروتينات. او eggs مثلا contain calcium. او this bottle contains clean water. طبعا الناس عايزه تقول water زي الامريكان براحتهم يعني. involve يشمل او يتضمن او يستلزم او حتى يتورط. the job involves working at night. الوظيفه بتستلزم العمل ليلا. consist of طبعا معناها يتكون من. the team consists of 10 players. ان الفريق يتكون من 10 لاعبين، المفروض ب 11 لو كنا نتكلم على كرة القدم. طيب being a firefighter لكونك firefighter رجل مطافي، دي معناها responding quickly to emergencies concludes
ولا contains يحتوي على، ولا consist of يتكون من؟ طبعا هي involve يستلزم. A healthy breakfast كذا fruit milk and whole grain bread. الأكل الصحي أو الفطار الصحي لابد أن يحتوي على الفروت الفاكهة، الملك اللبن and whole grain bread خبز الحبة الكاملة. طبعا هنا المفروض تبقى consists ما فيش of فأنا هطيرها. revolves مش تنفع. contains يحتوي على ولا consists of يتكون من؟ أنا هقول إنه يتكون من. طيب هنتكلم في target الهدف أو الغاية، خصوصا من الناس اللي بتاخد مثلا حاجة توزعها يقول لك ده أنا عندي target كذا. Our target is to plant 1,000 trees this year. الهدف بتاعتنا التارجت بتاعنا. وتارجت ينفع يستهدف اسمه فعل. ده كامبين الحفلة الحملة targets young people اللي هي بتستهدف الحملة بتستهدف الناس الصغيرين الشباب الصغيرين. goal ينفع هدف في الحياة أو هدف في المرمى. طبعا التارجت يا شباب إن أنا ليها مدة معينة. أنا مثلا واحد بيوزع بضاعة فالتارجت بتاعته يوزع 1000 حاجة في لمدة أسبوع، ده اسمه تارجت. لكن الجول دي حاجة ممكن تبقى ممتدة، يعني مثلا أنا هدفي ان انا عايش عيال كويس، او هدفي ان انا اوصل لمستوى اجتماعي كويس، او هدفي ان انا ادخل كليه كذا، فدي اسمها جول. her goal is to become a doctor. هدفها ان تبقى دكتوره. ممكن واحد من ابتدائي ومن اعدادي يبقى فيها هدف يبقى دكتور. او he scored the winning goal، هو احرز هدف الفوز. aim يا اما هدف اي هدف الى. مثلا هي قريبه شويه من جول، يعني the aim of the project is to reduce pollution. هدف المشروع انه يقلل من التلوث. The program aims to improve reading skills، او البرنامج يهدف الى. طب aims to طبعا goal من غير حرف جر، انما aim عايزه to. objective اللي هو الهدف الدراسي. حتى واحنا مدرسين كده لما نقعد نحضر يقول لك ايه الاوبجكتيف بتاع الدرس ده. The main objective of the meeting was to solve the problem. طبعا هدف محدد وهو هدف رسمي. The company's main كذا is to increase customer satisfaction by 20% this year. طبعا انا اقول لك كده the main targets. Our school has set a كذا space of reducing paper waste by half. have طبعا طالما مش تنفع aim هتبقى هنا a target. عندنا من اللانجوج نوتس الثانيه transform يحول او يغير، يعمل ترانسفورم. حتى في فيلم اسمه ترانسفورمر مش متابع قوي يعني، لما نحول حاجه لحاجه ثانيه. فمثلا قلت لك the new bridge transformed the small village into a busy town. الكوبري الجديد حول دي من قريه صغيره الى مدينه مزدحمه. طبعا قريه حاجه صغيره لمدينه مزدحمه حاجه كبيره. ترانسفير يا شباب اللي هو التوصيل، او لما تكون انت هتنقل المكان واحد من مكان لمكان. مثلا في واحد شغال سواق فيقول احنا عندنا ترانسفير من الفندق للمطار مثلا، او الفلوس لما تعمل تحويل للفلوس. فذا company decided to transfer him to its Cairo office. الشركه قررت انها توصله الى المكتب في القاهره. او she transferred money to her brother's bank account. هي حولت الفلوس الى البنك اكاونت بتاع عائلتها. ترانسبورت طبعا عارفين ان هي دي يا اما وسائل المواصلات يا اما ينقل الاشخاص او البضائع. The bus transported the student to the museum. ان الاتوبيس نقل الاطفال الى المتحف، او حتى ترانسبورت للبضائع. The bank allows customer to كذا money. طبعا طالما فيها فلوس انا على طول ترانسفير من غير كلام. The invention has
space the way people communicate around the world. طبعا هتبقى transformed، غير شكل الناس في التواصل عبر العالم طبعا. ده بالنسبة لي language notes. عندنا بقى reading text what it means to be part of the modern life. يعني انا هقرا عشان خاطر بس الناس تتابع، الناس الحلوه في القرايه بتعرف تقرا يعني خلاص يعدوا الحته دي، لكن انا اقراها للطالب اللي عايز يسمع، لان برضو المنظور بتاع المنهج الجديد ان انا لازم اسمع. واي حد فيكم يروح يمتحن الكورسات الكبيره لازم يعتمد على الريدنج والليسننج. Modern life moves faster than ever. الحياه الحديثه بتتغير بسرعه شديده جدا. Technology saves us time. التكنولوجيا بتوفر لنا وقت yet لكن we fill that time with more tasks, screen and pressure. لكن الوقت ده بيبقى مليان بالمهام ومليان بوقت الشاشة وكمان بيبقى مليان بالبريشر اللي هو الضغط. How we choose to live our daily habits، ازاي احنا نعيش في حياتنا اليومية or diet our diet النظام الغذائي and our sleep وحتى النوم بتاعنا shapes not only our physical health، مش بس هو اللي بيشكل الصحة الجسدية but also our identity، بيشكل شخصياتنا and sense of self واحساسنا بالذات. exercise and physical activity، التمرين مع الأنشطة الجسدية. health experts، علماء المتخصصون الخبراء في الصحة regularly recommend that teenagers، بيرشحوا لنا ان المراهقون do at least على الأقل 60 minutes of moderate to hard physical activity every day. خبراء بيقول لنا كده يا باشا، هي ساعة 60 دقيقة من الأنشطة المعتدلة، يعني مش ضروري يكون بقى حاجة قوية زي الجيم والحاجات دي كده، أنا ممكن نمشي سريعة، ممكن نجري مثلا. This doesn't necessarily mean competitive sport. ده مش معناه ان احنا نعمل رياضه تنافسيه زي رفع اثقال او كاراتيه او يعني. This can include activities such as cycling، ممكن بركوب عجله سكول، swimming ممكن سباحه، or even fast walk او مشي سريعه. All count towards the daily target عشان نحقق هذه الهدف اليومي. What makes exercise particularly powerful is its effect on the brain. اللي بيخلي التمرينات الشباب ده تأثيره على المخ. Physical activity causes the release of endorphin. الرياضة دي تطلق لنا هرمون السعادة. chemicals، المواد الكيميائية that reduce feelings of stress، اللي بتقلل الهرمونات دي بتقلل إحساسنا بالتوتر and anxiety والقلق. at the same time في نفس ذات الوقت as boosting mode، هي بتعزز الحالة المزاجية and self confidence والثقة بالنفس. furthermore علاوة على ذلك teenagers who exercise regularly، الشباب اللي يتدربوا بانتظام tend to sleep more deeply، العيال دول بيميلوا إلى إن هم يناموا بعمق، والنوم العميق ده حلو جدا and report a higher level of concentration. طبعا بيبقى اللي ينام كويس جدا، اللي ينام نوم عميق يصل للنوم العميق بسرعه، هو اللي بيبقى عنده نوع من الكونسنتريشن اللي هو التركيز. during school hours، اثناء ساعات الدراسه او حتى في شغله. despite، على الرغم من this well documented benefits and landmark who led study found that more than 80% of teenagers worldwide fail to meet the recommended daily activities level. طبعا هذه المنظمة بتقول ان على مستوى العالم التينيجرز والمراهقون فشلوا ان هم يقدروا يعملوا النظام اللي هو 60 دقيقة من الاكسرسايز. largely due to sedentary screen based habit، ده عشان خاطر طبعا الأنشطة اللي على الشاشات. يعني حاجة شخصية كده، زمان احنا كنا بنعاني ان العيال بتقضي وقت بره البيت في اللعب، حاليا احنا بنطلعهم بره البيت بالعافية عشان يروحوا يلعبوا، لأن طبعا السكرين تايم ضرب الدنيا كلها. طب nutrition sleep and recovery، التغذية، النوم والاستشفاء.
أو التعافي يعني. A balanced diet is widely seen as foundation of physical and mental well-being. طبعا النظام الغذائي الصحي يعني ده حاجة مهمة جدا للراحة. Nutritionists اللي هم خبراء التغذية advised بينصحونا that teenager consume a varied range of fruits. بيستهلكوا كميات ضخمة من الفاكهة أو متنوعة. Vegetables, whole grain lean. خبراء التغذية بينصحوا الشباب ان هم ياكلوا فاكهه متنوعه او ياكلوا خضار او حتى ياكلوا حبوب الحبه الكامله. لين بروتين، البروتين قليل الدهن. healthy fats، الدهون الصحيه. while limiting their intake of processed food، ويقللوا استهلاكهم للاكل المصنع. too much sugar، السكر الكتير. and high caffeine drinks، والمشروبات اللي بتحتوي على الكافيين العالي. poor nutrition mood change. poor nutrition has been directly linked to fatigue. الحاجات دي كلها بتقود الى الارهاق. difficulty concentrating، وبيبقى صعب في التركيز. and mood change، والتغير المزاجي. all of which affect academic performance، اللي بتأثر على مستواهم الأكاديمي العلمي. sleep is equally important. طبعا النوم مهم جدا but it is often underestimated، دايما ما بنستهين به، يتم الاستهانة به. teenagers require from 8 to 10 hours of sleep. المراهقون الشباب الصغير المفروض يناموا من 8 ل 10 ساعات per night، كل ليلة، الليل بس مش النهار على فكرة. to support brain development، عشان تنمية المخ. emotional والعاطفة and control the physical recovery، والتعافي الجسدي. research published in the journal Sleep Medicine found that teenagers who slept fewer than 7 hours per night were more likely to report symptoms of anxiety and depression. الولاد اللي بيناموا او الشباب اللي بيناموا اقل من 7 ساعات في اليوم دايما بيصابوا باعراض القلق والدبريشن، الاكتئاب. setting up a regular bedtime routine، لما يكون عندنا حاجات يعني روتين يومي بننام فيه. such as avoiding screen for 1 hour before sleeping has been shown to improve sleep quality. لما ابطل استخدام اي حاجه حديثه، اي شاشه موبايل ولا تلفزيون ولا لابتوب قبل ما انام بساعه، طبعا ده بيديني جوده نوم عاليه جدا. الحاجه الثالثه، مش احنا طولنا في القراءه شويه بس هي كده لازمه يعني. mindfulness، اليقظه. social connection and mindful consumption. In recent years mindfulness، اليقظه او النباهه يعني has moved from specialist wellness program into common education. مش بس كانوا بيستخدموها المتخصصين، لا ده دلوقتي حتى في التعليم العام. mindfulness involves paying deliberate non-judgmental attention. يحتاج انتباه متعمد يعني حاجه كده انا قاصد. to present moment، عشان اقضي المومنت and can take many forms. طبعا medication، slow breathing exercises. طبعا الادويه ماشي. slow breathing exercises اللي هي التمرينات اللي فيها بيبقى النفس على مهلنا قوي زي اليوجا. or simply sitting quietly، او حتى لما الواحد يقعد وهو ساكت شويه without a device، دون اي اجهزه. studies suggested that even 10 minutes of daily mindfulness practice leads to measurable reduction in stress hormone over a period of 4 to 6 weeks. لما الناس تعمل التدريبات اليوميه بتاعت المايندفولنس ده بيساعدنا ان احنا نخفض التوتر لفتره ممكن تعدي اكتر من ال6 اسابيع. alongside mindfulness، الى جانب المايندفولنس اللي هو اليقظه، social connection plays a very important role in emotional health. social connection شباب اللي هو التواصل الاجتماعي، لما نقعد مع بعض ونتكلم مع بعض زي زمان. دلوقتي كل واحد بيبقى قاعد لوحده كلهم بيبقوا قاعدين في الصاله وكل واحد مع نفسه. spending quality time with friends and family، quality time وقت العيله مع اصحابك ومع العيله والاصحاب. face to face، وجها لوجه، rather than through screens، مش على السكرينز.
has being shown to reduce loneliness. ده بيقلل التوحد and build أو الوحدة يعني and build emotional resilience. بيخلي ال emotional resilience اللي هو المرونة العاطفية needed to cope with life pressure اللي بخلينا نتماشى مع ضغوطات الحياة. Finally أخيرا many psychologists كثير من علماء النفس advise بينصحونا to be conscious أن نكون واعيين not only what we eat مش بس على اللي بناكله but also of the media من الإعلام products والحاجات اللي بينتجها and information we absorb daily والمعلومات اللي احنا شوف التعبير جامد information we absorb daily الحاجات اللي احنا بنمتصها زي السفين كده لما absorb water واحنا هو يعني انا شايف ان القطعه جامده جدا يعني عليها اسئله اسيبها لكم لان كنت لسه ما كونتش افكار اتكلم فيها يا شباب كده في ان شاء الله ننزل لكم حل باذن الله. يعني عندنا كولوكيشن طبعا الكولوكيشن بتغنينا عن القرايه لكن انا حبيت بس اعرف الاول كده يعني علشان نعرف بس احنا الهدف من الريدنج كان ايه. particularly sensitive stage مرحله حساسه بشكل خاص particularly بشكل خاص face to face وجها لوجه شخصيا يعني have in common لديهم شيء ما في المشترك يعني اقول فلان وفلان has something in common have something in common لديهم شيء ما مشترك. high caffeine drinks اللي هي المشروبات الغنيه بالكافيين. identity formation تكوين الهويه. a varied range of مجموعه متنوعه من academic performance الاداء الدراسي او الاداء الاكاديمي at the same time as بالتزامن مع daily habits العادات اليوميه fail at life يفشل في الحياه. image based platform منصات بتعتمد على الصور طبعا هذه صفه مركبه image based طبعا بلاتفورم على النص. sedentary screen based habit عادات خامله تعتمد على استخدام الشاشه بس طبعا sedentary اللي هو خامل او غير نشط screen based معتمد على الشاشه habits اللي هي العادات. spend quality time with نقضي وقت مع العيله quality time اللي هو عاده وقت العيله وقت الاصدقاء لما احنا نقعد مع بعضينا كده بدون اي حاجه حديثه. well documented benefit فوائد موثقه جيدا. went on a 10 كيلومتر run يجري لمسافه 10 كيلو طبعا هنا مفيش اس لان دي تعتبر صفه ودي موصوف. not necessarily mean لا يعني بالضروره يعني اقول فلان ده he is very rich but it doesn't necessarily mean that he is happy هذا لا يعني بالضروره انه سعيد. pay attention to يعني يولي اهتمام per night يعني لكل ليله. play a role in يلعب دورا هاما فيه. sense of self الاحساس بالذات او احساسك بمفهوم الذات اللي بيقدر نفسه يعني. عندنا الكلام اللي بعديه هيبقى اللي هو expression and propositions. balanced diet نظام غذائي متوازن. highly curated منسق بعنايه. to release of the release of افراز او اطلاق. transform into يتحول الى. twice as likely to أكثر عرضة بمرتين. at least على الأقل. due to بسبب طبعا so because of. linked to مرتبط ب. good at شاطر فيه. compared to مقارنة ب. effect on تأثير على. part of جزء من. cope with يتكيف مع يتعامل مع. count words هو يحتسب ضمن count يعد يعني نحسبه معاهم. lead to يؤدي إلى. move from كذا into كذا ينتقل من إلى. set up يؤسس. tend to يميل إلى. wake up يستيقظ. contribute to معناها يساهم. عندنا يا شباب هنا في ال word والsynonyms والantonyms أنا شايف برضه إنهم حلوين تاخدوا. accurate دقيق اللي هي exact أو precise أو correct دي معناها صح عكسها inaccurate أو حتى incorrect. anxiety القلق تساوي worry أو nervousness عكسها calm أو confidence. calm هادي و confidence الثقة. bias التحيز من ضمن prejudice التحيز أو favoritism اللي هو التفضيل طبعا عكسها fairness العدل أو impartiality اللي هو عدم التميز.
boost يعزز، تساوي increase يزود، improve يحسن، enhance يعزز، عكسها طبعا reduce يقلل أو decrease يقلل. conscious واعي، تساوي aware أو alert أو awake، عكسها طبعا unconscious غير واعي أو unaware غير مدرك. distant بعيد، تساوي remote أو far، عكسها near أو close. essential تساوي necessary أو vital أو حتى crucial، عكسها unnecessary أو optional اختياري. independence استقلال، تساوي freedom أو self reliance اللي هو الاعتماد على الذات، عكسها طبعا dependence الاعتمادية أو كنترول التحكم. meditation التأمل، تساوي contemplation التأمل أو reflection التأمل أو relaxation الاسترخاء، عكسها طبعا distraction التشتت أو restlessness اللي هو عدم الراحة. mental عقلي، تساوي psychological نفسي أو intellectual اللي هو ذهني، عكسها physical أو bodily اللي معناها يعني جسدي. mental دي قلناها. mindfulness اليقظة، تساوي awareness أو attentiveness أو حتى alertness، كل دي معناها اليقظة، عكسها carelessness أو unawareness. obvious واضح، تساوي clear أو evident أو apparent يعني واضح، عكسها طبعا hidden أو unclear. resilience اللي هي المرونة، تساوي flexibility أو endurance، عكسها weakness أو fragility اللي هو الهشاشة أو weakness الضعف. sedentary قليل الحركة، تساوي inactive اللي هو يعني خامل أو بليد، أو تساوي idle ما بيتحركش، عكسها active أو energetic مفعم بالحيوية. sensitive حساس، تساوي emotional عاطفي أو حتى delicate حساس، عكسها insensitive غير حساس ما عندوش دم، أو tough شديد أو قاسي. ده كده احنا خلصنا. ده يا شباب كنا احنا خلصنا كده جزء اللي هو كلمات الدرس الاول والثاني. القواعد مش كبيره يعني عشان الناس بس ما تتصدمش، يعني يقول لك ده خد ساعه وحديها في الكلمات، لكن anyway بنتكلم على participial phrases. والparticipial phrases دي اللي هي العبارات اللي فيها ing او فيها تصريف ثالث اللي بتحل محل جمله. ليه بقى؟ عشان خاطر انا بس بدل ما اكرر نفسي كل مره، لا انا بطلع جمله انجليزيه رصينه. يعني مثلا على سبيل المثال لما اتكلم على العباره البارتيسيبيال فريزز، ان انا بحاول اخلي فعل مضاف لاي ان جي يحل محل جمله مبنيه للمعلوم، او تصريف ثالث بيحل محل جمله او شبه جمله مبنيه للمجهول. يعني على سبيل المثال لو قلت كده مثلا في الاي ان جي، ادي هنا طبعا present participial phrase بالاي ان جي لما تبقى هي active، طبعا هنا الاسم يقوم بالفعل. لو قلت the boy playing football is my brother، شايفين شباب هي اصل الجمله the boy who is playing football او the boy who played football، الولد اللي كان بيلعب كوره. انا شلت اللي كان بيلعب كوره او اللي بيلعب كوره، حطيت الواد اللاعب للكره. وطبعا ده الكلام ده هنتكلم فيه بالتفصيل. ده لما تكون الجمله مالها معلومه. طب لو الجمله مجهوله بقول the boy مفروض the book which was written by نجيب محفوظ is famous، الكتاب اللي كتب بواسطه نجيب محفوظ مشهور جدا. طب ممكن اقول الكتاب المكتوب بواسطه نجيب محفوظ. ده يعني هنتكلم فيه بتفصيل. present participial phrase بالاي ان جي لما يكون طبعا اسم او ضمير، ولما هنتكلم فيه لما يحل محل who is او which is او while او because او يحل محل جمله او شبه جمله. على سبيل المثال وهي بسيطه جدا مش هتاخد مننا وقت كبير. The girl who is wearing a blue dress is my cousin. الجمله اللي مكتوبه بالاحمر هنا الفتاه التي ترتدي فستان ازرق تكون بنت عم. دي عباره كامله. طب لو انا عايز اخليها participial clause فدي جمله مبنيه للمعلوم، فاجي شايل هو وشايل از واكتب فعل مضاف له اي ان جي. تترجم ازاي؟ الفتاه المرتديه فستان ازرق
تكون بنت عم. هل لازم يكون يعني المضارع مستمر is wearing او is studying او is going او is مش عارف eating؟ لا، اي زمن. يعني قلت student who study hard usually succeed. التلاميذ اللي بيدرسوا بجد عادة ما ينجحون. طب ما انا ممكن اشيل هو واشيل study واحط ing لستدي، او الستودنت studying hard usually succeed. الطلبة الدارسون بجد يكونوا عادة ما ينجحون. بدل ما اقول الطلبة الذين يدرسون، ما اقول الطلبة الدارسون. انا يا شباب انا اتخذني زي صفة. طيب the man who is standing near the door is my uncle. ممكن اشيل هو واشيل is واقول the man standing. بدل ما اقول الرجل الذي يقف بجوار الباب يكون عمي، ما اقول الرجل الواقف بجوار الباب يكون عمي. ما هي كأننا بالظبط يا شباب كده خليت الاي ان جي حلت محل ثلاثه، هو واز وستاندنج. خليت ستادينج حلت محل هو وستادي او هو ستاديد عادي جدا. طب لما اتكلم على الباست بارتيسيبيال فريزز او هي المبنيه للمجهول، يعني خلي بالكم من اللي جاي. انا طبعا كنت فوق في المبني المعلوم بستخدم الاي ان جي، انما اللي تحت انا بستخدم التصريف الثالث الفيرب 3. على سبيل المثال مثلا لو قلت لك كده the book الكتاب which was written by نجيب محفوظ is famous. انا عندي العباره اللي ممكن تتشال which was واخلي تصريف ثالث. بقول the book which was written الكتاب الذي كتب بواسطه نجيب محفوظ هو مشهور. طب ممكن اقول the book written by نجيب محفوظ الكتاب المكتوب بواسطه نجيب محفوظ. يبقى انا كده which was written دي شبه جمله انا عملتها بتصريف ثالث فقط. طبعا احنا عارفين ان الكتاب لا يكتب نفسه، فالجمله دي مبنيه للمجهول. فلو شفت جمله مبنيه للمعلوم اكتفي بفعل مضاف له اي ان جي. لو شفت جمله مبنيه للمجهول اكتفي بتصريف ثالث بعد الفعل. طبعا هنا بيبقى بعد المفعول. The bridge which was built in 2020 is modern. الكوبري الذي تم بنيه في 2020 حديث. طب ما انا ممكن اشيل which واشيل was واكتفي بتصريف ثالث. طبعا لما اقول كده the bridge built الكوبري المبني في 2020 يكون modern. أو student who were chosen الطلبة الذين تم اختيارهم، مش هم اللي اختاروا نفسهم، for the competition للمنافسة received the prizes استلموا الجوائز. أشيل who أشيل where وأقول الطلبة المختارون for the competition received prizes. دي الفكره بتاع البارتيسيبيال كلوزز. يبقى انا بتكلم في ادي القاعده. طبعا الاسم بيقوم بالفعل اي ان جي، والاسم اللي يقوم في المبني المجهول تبقى تصريف ثالث. الذي يقوم بالفعل اي ان جي، الذي يقع عليه الفعل تصريف ثالث. the boy carrying the bag الولد الحامل للحقيبه. the bag carried by the boy الحقيبه المحموله عن طريق طبعا انا هنا لو عايز اقولها كامله اقول the boy who is carrying the bag. طب لو كانت ماضي the boy who carried the bag. طب لو هنا الجمله عايز اعملها كامله اقول the bag which is carried by the boy. عايز اعملها ماضي the bag which was carried by the boy. دي اسمها ايه البارتيسيبيال phrases. طبعا يا شباب ان احنا عندنا في الحصه اللي فيها ضمائر الوصل بشيل ضمير الوصل مع فيرب تو بي اللي وراه. طيب تعالوا نشوف حاجات تانية. لو انا قلت كده the man who is driving the bus بس طبعا لازم اكمل the man who is driving the bus حصل كذا. طب انا عايز اعملها participial اشيل who is واقول the man driving the bus الرجل الذي يقود الاتوبيس، الرجل السائق للاتوبيس او القائد للاتوبيس. او the girl who is reading الفتاة التي تقرأ. هنا the girl reading a novel الفتاة القارئة للقصة. طب لو كانت مبنية للمجهول عادي كده. طبعا the bridge was built in 2020 is massive. هشيل which واشيل was واقول the bridge built in 2020 is massive. The painting that were stolen اللوحات التي سرقت
ما اقولها ممكن اشيل that were واقول the painting stolen اللوحات المسروقه. طيب المكان بتاع ال participial phrases ممكن تيجي بعد الاسم. The man working in the bank is kind. الرجل المرأة العاملة في البنك. طبعا هي جت بعد the woman بعد الاسم. ممكن تيجي في الأول الجملة على فكرة شباب. Walking home علي found a wallet. أصل الجملة دي while علي was walking home بينما علي كان يمشي إلى المنزل he found a wallet. يعني أنا أصل الجملة أهو while علي was walking home بينما علي كان يمشي إلى المنزل هو لقى المحفظة. ممكن أشيل while وأشيل علي وأشيل was walking walking home ماشيا إلى المنزل. علي لقى كذا وكذا. أو she sat quietly هي قعدت بهدوء looking out of the window هي قعدت بهدوء ناظرة إلى من الشباك. فممكن عادي يجي في أول الجملة وممكن يجي في نص الجملة. طيب أشهر استخدامات ال participial phrases لما يكون عندي سبب. يعني أقول feeling tired شاعرا بالتعب سارة أو شاعرة بالتعب سارة went to bed early. هي أصل الجملة when سارة felt tired لما سارة شعرت بالتعب she went to bed early. ده سبب لأن هي تعبانة. وممكن يبقى الوقت crossing the street he saw an accident. أصل الجملة while he was crossing the street. ممكن تبقى result النتيجة the player scored the winning goal اللاعب أحرز هدف الفوز making جاعلا the fans happy المشجعون سعداء. وممكن تيجي the description the woman carrying the baby smiled at us المرأة الحاملة لطفلها ابتسمت يعني ابتسمت إلينا وابتسمت في وشنا. يعني خلي بالكم يا شباب يعني أنا بس يهمني ازاي ان الفعل مضاف ل ing يحل محل جمله او شبه جمله في اول الجمله. ممكن يبقى فاعل وممكن يجي ورا الاسم لما يكون ضمير وصل محذوف. تعالوا نشوف مع بعض كده بس في فكره اللي هم الخطا فين. يعني طبعا كتاب نيو جينيوس يعني عامل عظمه يعني كتر خيرهم لما اتكلم على جمله خاطئه واحنا هنصححها. فمثلا لو قلت كده the girl chosen الفتاة المختارة التصحيح ما اقولش the girl chosen دي بقت جملة مبنية للمجهول. لا هي the girl choosing flower الفتاة اللي اختارت الورود in the garden is my sister. الجملة ده يا شباب مبنية للمعلوم مبنية للمجهول سوري والتصحيح بتاعها مبنية للمعلوم لأن الفتاة هنا اللي بتختار. فلو قلت the girl chosen الفتاة التي تم اختيارها لكن هنا يقول لك الفتاة المختارة للورود. طبعا هي الفتاة هي اللي بتختار الورد مش اللي هي تم اختيارها للورد. عشان كده اخذنا اي نجيب. نفس الفكرة هنا لو قلت كده مثلا the book writing by نجيب محفوظ are famous الكتب اللي كتبت بواسطة نجيب محفوظ هي كتب مشهورة. غلط الكتب ما كتبتش هي الكتب كتبت. the books التصحيح بتاعها اهو the books written by نجيب محفوظ are famous الكتب التي كتبت. يبقى انا عايز تصريف ثالث بعد الاسم. طب walking to school قهوة اكيد يبقى سادة. طيب هتشيل الحتة دي. طيب walking to school the rain started. على فكرة دي جميلة بقى شباب. انا بضيف الاي ان جي هنا لما يكون الفاعل واحد. ف walking to school the rain started هي اصل الجملة while مثلا علي was walking to school the rain started. يبقى علي اللي كان بيمشي والمطرة بدأت. الفاعل هنا مختلف. انا بستخدم الاي ان جي لما يكون الفاعل واحد.
الجملة أصلها إيه؟ walking to school أثناء المشي إلى المدرسة علي saw the rain begin. يبقى فكرة إن أنا لما يكون بستخدم بس ال participial clauses لما يكون الفاعل واحد مش لما يكون الفاعل اتنين. يعني الجملة دي خطأ 100%. لا، الجملة دي اللي صح. ليه بقى؟ أنا عندي علي اللي كان بيمشي وعلي اللي شاف، لكن هنا مش معقول علي اللي بيمشي وعلي اللي مطر، ما تجيش. طيب the student studying in the library will take to the test tomorrow. طبعا هو فصلها. the student، لا أنا عندي student فاعل، وطالما الجملة بدأت فاعل ممنوع وراها الفصلة. فthe student جيت ساكت. لو انا كملت who are studying ممكن دي، لكن انا عندي فاعل لا مش هتنفع الفصل خالص. the students studying in the library take the test tomorrow. عندنا حاجة مهمة اللي هي important tip. لو انت تقعد تجاوب، شوف الجملة دي معلومة ولا مجهولة. طبعا انا بعرف الجملة معلومة لما انا حاسس ان اللي قدامي هو اللي بيقوم بالفعل، والجملة تبقى مجهولة لما الفاعل اللي بدأت بيه الجملة لا يقوم بالفعل. يعني لو قلت كده farmers الفلاحين grow بيزرعوا rice الرز in Egypt، ما بدأت بفارمر الفلاحين، فإذا الجملة معلومة الفلاح هو اللي بيزرع. لكن لو بدأت بالرز rice is grown in Egypt by farmers، الرز يزرع، طبعا الرز مش هيزرع نفسه، فالفلاح بيزرع، الفاعل بيعمل الفعل. الرز مبني للمجهول لانه هو اللي بيتزرع مش هو اللي بيزرع. تمام؟ يعني مثلا طبعا احنا عارفين كلنا صيغ المبني المجهول، ودي مهمه جدا جدا جدا. بص يا شباب كده، لو انا قلت كده حاجه the girl who is wearing a blue dress is my cousin. طب the girl wearing a blue dress is my cousin، الجمله صحيحه 100%، لان هي البنت الفاعل وهي اللي بتلبس الفستان الازرق، اذا الجمله صح. student who study hard usually succeed. student studying hard usually succeed، طبعا هم الطلبه هم اللي بيذاكروا في ING، تمام زي الفل. the student who were chosen for the competition received the prize، طبعا هو الطلبه اختاروا للمسابقه ولا هم تم اختيارهم للمسابقه؟ طبعا chosen تصريف ثالث. As Ali was walking to school he found a wallet، بينما علي كان يمشي إلى المدرسة هو لقي محفظة. ممكن أشيل as وأشيل علي وأشيل was وأقول walking to school ماشيا إلى المدرسة، علي found a wallet، ما أنا علي اللي كان بيمشي ولا لاقي. Because Sarah was feeling tired، لأن سارة كانت تشعر بالتعب she went to bed early، راحت تنام. feeling tired شاعرة بالتعب، ما هي سارة اللي هي بتشعر، مش كده برضه؟ feeling tired شاعرة بالتعب سارة went to bed early. while Mona was crossing the street، بينما منى كانت تعبر الشارع she saw an accident، رأت حادث. طبعا هنا crossing the street عابرة للشارع، Mona saw an accident، طبعا هي منى اللي كانت بتعبر ومنى هي أيضا اللي شافت، فالفعل واحد فتمشي ING تمام 100%. قبل ما أسيبكم يعني نشوف الدنيا شكلها ازاي علشان بس نعرف نطبق. لو قلت كده the scientists العلماء in the laboratory space in the laboratory has won an international award. العلماء مفروض دريتين غلط، ومفروض انا عايز ضمير وصل اقول scientists who the scientist العالم، مش العلماء سوري، العالم الذي كان يعمل في المعمل، تقول لي who was working، يعني الجمله دي صح بس امتى كانت تبقى صح؟ لو في هنا هو كانت تمشي، مع عدم وجود هو لا بقت غلط. طب worked لا كانت تبقى مجهوله، لا انا عايز the scientist working in a laboratory، العالم العامل في المعمل فاز بجائزة دولية أو عالمية. The castle هنا معناها القلعة in the 15th century attracts thousands of tourists every year. عايز أقول القلعة اللي بنت في القرن ال15 والتي بنيت في القرن ال15. طبعا أنا هنا أقول لك التي بنيت، فbuilding غلط،
لان ما بنتش نفسها، وبيلد ما تجيش، وبيلد طبعا ده الفعل في المصدر هتبقى بيلد. هي مفروض the castle which was built. القلعة التي بنيت. طبعا انا شلت which وشلت was، هتفضل لي built بس. Student كذا for the scholarship must submit all the required documents by Friday. الطلبة اللي اختاروا للمنحة لازم يخلصوا كل ورقهم المطلوب قبل يوم الجمعة، ولا الطلبة المختارين؟ يبقى المفروض كان يبقى عنده who are chosen. تمام؟ فأنا ما عنديش who are chosen، فطبعا choosing هتبقى خطأ، و choose خطأ، و are choosing غلط، هتبقى chosen فقط. The athlete رياضي كذا towards the finish line broke the national record. طبعا هنا the athlete toward the finish the line broke the national record. The athlete racing الرياضي المتسابق. طب ما تنفعش ريزد لان مبنيه للمعلوم. كذا the final او space the final report the committee announced its recommendation. طبعا the final report هنا الجمله مبنيه للمعلوم. complete the final report the committee announced its final decision. هي المفروض completing، بس هنا معلش منسي اي ماشي completing لان الشركه هي اللي كملت والشركه هي اللي اعلنت، يبقى completed the final report the committee announced its recommendation. The paintings during the war were finally returned to the museum. عايز اقول اللوحات التي سرقت اثناء الحرب رجعت اخيرا الى المتحف. طبعا هتبقى مش معقول هي سرقت نفسها، وما ينفعش المصدر، ما ينفعش الماضي البسيط، تبقى stolen اللوحات المسروقه. انا عارف ان انا غلست عليكم، بس يعني هي البكالوريا كده. رجاء يا شباب شد حيلكم شويه، وهتلاقوا ان شاء الله ربنا يكرمنا كلنا باذن الله. يلا نشوفكم في الدرس الثالث والرابع باذن الله. الواجب تحلوه، هتلاقوا الPDF موجود على كل الصفحات، وان شاء الله انا هنزل حل قريب باذن الله. يلا نشوفكم في الدرس.